في الصغر اعتدنا أن يأمرنا من يكبرنا بالصلاة، فنتمثل للأمر، ثم نذهب لنصلي فنجد أن الصلاة ثقيلة فنتركها. نسمع شيخا يتحدث عن الصلاة وأهميتها وعقوبة تاركها، فنذهب لنصلي فنجد أن الصلاة ثقيلة فنتركها. ظننا أن من يأمرنا بها لا يشعر بما نشعر به، ظننا أن من يحافظ عليها لديه هبة إلهية ليست عندنا. انتظرنا تلك الهبة الإلهية طويلا حتى فاتتنا صلاة بعد صلاة، لأننا لم نحل أصلا المشكلة، وهو لماذا تبدو الصلاة ثقيلة.